وزيد دخلنا على المقابلة تاعنا. السلام عليكم، صحة فطوركم. المهم والله ما كيما شفت انت ماشي مقابله نهائي، c'est des jeunes اللي حبوا يفرضوا كيما نقول المكان تاعهم، السيطرة تاعهم على الطاقة تاعهم. داروا المجهود تاعهم باش يخرجوا الماتش تاعهم sans pour autant ils sont honnêtes باش يلعبوا ال ballon، parce que حنا apparemment اللي يشوفونا يقول لك 2 points، bon 2 points حنا خلاص ça y est، mais non، حنا seul objectif c'est que نفورميو هاد les jeunes، نستعملوا الطاقة هذه للمستقبل ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله que peut-être شفتوا انتم باللي راهم داروا حاجة زايدة par rapport جينا. هذه هي العقليه، هذه هي المجهود نتاع اللي نحبوا نوصلوا لها هنا، وبربي ان شاء الله c'est les matchs يكونوا دائما هكذا، بربي ان شاء الله. خلاص. المهم انا bon pour le match برك، bon on a essayé de faire de notre mieux باش نخرجوا بنتيجة ترضينا ليه le jeu نتاعنا، l'organisation تاعنا. كي تجي ال résultat جات ما جاتش، احنا راضيين بالشبان تاعنا. دركا la situation ما راهيش مليحة sur le plan financier. احنا نتمناو ان شاء الله الناس يدوروا بهذا الناس اللي حاكمين الفريق ويعاونوهم شوية باش نخرجوا من الازمة. وهذا الكره الجزائرية، والله ما الكره شلون العيد برك، وبارك الله فيكم. شيخ، كلمة عن الحارس اللي يقدم في مستويات كبيرة يعني. نعم. الحارس، كلمة عن الحارس يعني. والله شوف، c'est un jeune اللي على début de saison كان c'est un espoir. دركا كي رجعنا حنايا درنا فيه ثقة، وهو الثقة هذه la preuve deux matchs عيطوا له l'équipe nationale les espoirs. ونتمنى الحمد لله هضرت على الحارس parce qu'il a fait un grand match. نتمنى ان شاء الله يكمل كيما قلت بهذا les prouesses اللي راهو يدير، وال niveau هو اللي ما مستعرف باللي كون ما يخدمش هكذا ما ينجحش، راهو يخدم، راهو كيما يقول لك يجتهد، وان شاء الله ليه تكون الفريق وليه النتيجة الايجابية. شيخ، كاين هضره بزاف دارت. نعم. اللي pourquoi هلال شلغوم بلعيد تلقى ال motivation زيادة على اللازم من برا الفريق من اجل تعقيد وضعية شبيبة القبائل وخصوصا في المباراة تاع اليوم. خصوصا بعد تصريحات اخر المسيرة تاعنا. شوف، صليوا على النبي. اقسم بالله العظيم parce que normalement je suis le premier concerné. يسمى كانوا يقولوا لي هاو la prime اي زايدة باش حنا ما نهضروش على la prime. نقول لكم وقتها دينا la prime، دينا la prime نهار مع السياسي ديناها argent de poche، ماشي prime. la preuve انا normalement من les dirigeants، والله من les dirigeants. وشكون مع السياسي؟ لعبنا مع السياسي، شكون اللي راح يجي يقول لك اربح السياسي؟ والله حنا درنا المجهود تاعنا، عطاونا لا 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 كيما السوارد الجيب الاولاد. نقول لكم حاجة، اقسم بالله العظيم غير كاين des joueurs اللي ما عنده او كان كنت نسمع دركا بوخنشوش كثر خير وربي يجازيه، ولا الليبيرون تاع ال CRB هم يعطيهم الصبابط، بوخنشوش هذا ونعطاه الصباط ولا حديث قياس. لليوم دورو ما دينا الا l'argent de poche اللي عطاونا الماتش تاع السياسي. ما شوف ما اتصلوا وباه يتصلوا وليدات صغار، رانا قاعدين نخدموا احنا ما نجرؤوش علاه من قبل ما يجيوش يعطيونا الصوارد، احنا ما نجرؤوش باش نهضروا مع الناس هذو. احنا رانا نربيو في الاولاد لنظركا باش يكونوا في ال terrain نظاف ويلعبوا البالو، والحمد لله. بارك فيكم. شيخ، لو كان اعتمدتوا على شبان في بداية الموسم يلعبوا كيما اليوم ما راكمش في الوضعية. والله يا الشيخ شوف، هذه c'est une question qu'il faut la poser للناس اللي كانوا. انا عندي 2 mois ملي انا العام اللي فات كنت DTS تاع الفريق، السنة الناس جابوا اخرين، ça n'a pas marché parce que المشاكل، هذا هو المشاكل. دركا حنا جينا حنا بالاولى منين نروحوا يقولوا لنا علاه هادو وين كانوا؟ هادو كانوا في الفريق بصح كانوا des joueurs d'expérience كانوا يلعبوا، ça n'a pas marché مشاو. دركا حنا ان شاء الله نتمنى ان شاء الله بهذه l'expérience تاع شلغوم بلعيد ال football algérien، les autorités و les instances تاع ال football algérien يخموا باللي on peut faire confiance الوليدات هادو sans pour autant غير نخدموا برك. وبارك الله فيكم، ربي يهنيكم، بارك الله فيك، شكرا.